ظلت بصوارهم ما نعرف خبارهم، راحوا من ايدينا شقد بكينا وما يرجعوا، والعشنا بهواهم اذونا بجفاهم، راحوا من ايدينا شقد بكينا ما يرجعوا. بلي عيون بس المدامع والحلم سرى، بلي عيون ندفنهم تمنينا يا الترى، نقعد يم قبورهم نتنفس عطورهم، راحوا من ايدينا شقد بكينا وما يرجعوا. بعد معاناة مع المرض فارق الحياة. شنسى وذكريات القضت كلها وياك يا اخويا، من ذكرك ينهدم حيلي، اللي بعمرك يعشقن هسه فرحانات، وانت من الألم ما بيك تشكيلي، اللي بعمرك يعشقن هسه فرحانات، وانت من الألم ما بيك تحكيلي. احكي بسكتة افهم انت شو تريدين، احكي بسكتة افهم انت شو تريدين، اي للسكتين فدوى السكتة تاذيني. انا مصبر دموعي شلون ما ادري شلون، انا مصبر دموعي، شلون ما ادري شلون، وهو يا دمعي يصبر وانت تدريني. انا مصبر دموعي شلون ما ادري شلون، وهو يا دمعي يصبر وانت تدريني من ونن ونة البسكوت. اي تدريني من ونن ونة البسكوت، وهاي الونة تقتل يا بعد عيني، هاي الونة تقتل يا بعد عيني. كوني بخير دائما، أنت جزء من الحياة. علي نور استوديو. ظلت بالصور.